سي محمد، وكي داير؟ الحمد لله، الله يحفظك. لاباس عليك؟ فرحان انت؟ اخويا، اش غنقول لك؟ هذا راه انجاز، انجاز كبير. ماشي انجاز، هذا بحد ذاته شي حاجة الصراحة ما عمرنا عشناها. الجيل ديالكم. الجيل ديالنا. نهضروا معاه. ما شاف حتى شي حاجة مسكين الجيل ديالنا. انتوما راه شفتو كلشي يا صاحبي. قطر، المونديال. قطر، المونديال، كورونا. moins 17، البنات تا هما راهم غاديين، راهم غاديين. ايوا، هذا الماتش اش بان لك فيه؟ المغرب الارجنتين. انا هو ان شاء الله باذن الله كنقول المغرب غير ربح الارجنتين، بحكم الطريق اللي داز من المغرب صعب من الطريق اللي داز من الارجنتين في هذا ال tournoi هذه، ولكن هادشي ما كيخليناش نقصوا القيمة ديال الارجنتين كمنتخب، حيت عندهم دراري واعرين بزاف، دراري كيطيروا، دراري خطر، لا في الاجنحة لا في كلشي. شنو كيبان لك انت؟ الارجنتين راه مدرسه. مدرسه. الا قلنا مدرسه يعني كنقولوا مدرسه الارجنتينية، المدرسة البرازيليه، المدرسة الانجليزيه، الاسبانيه، هادو هما المدارس الاربعة اللي رائجة في اللي معطيه لهم كره القدم. اذا قلنا المدرسة الاسبانيه، مدرسه، واحد اللحظة كنا كنقولوا المدرسة الهولندية متميزة بالكرة الشامله، كتسمى الكره الشاملة. ديال يوهان كرويف. ديال يوهان كرويف، كانوا من اقوى المنتخبات. دابا المغرب حنا راه غاديين في هذا الطريق باش تكون مدرسه مغربيه، ولكن خاصنا واحد 5 سنين، 6 سنين على الاستمراريه، ماشي تكون هذا الشيء. ماشي مؤقت، ماشي temporaire. لعاب مغربي ولا شي لعاب مثلا كيكون في قمة العطاء شويه، العام الاخر كيطفى. بحال مثلا. خاصك تبقى، خاصك تستمر، ماشي بالضرورة تدي القاب، ولكن ديما تكون demi-finaliste، finaliste، ما تبقاش تخرج من الباب الصغير، ديما خرج تكون parmi les grands، باش الا خرجتي كاع شي خطره كان شي mauvais pas تيقولوا راه تعثر المغرب مثلا. بحال contre جنوب افريقيا، contre جنوب افريقيا. اللي وقع البرازيل في المونديال الاخير وداك الشيء وقع. دابا نتمناو ان شاء الله. لا، غير ربحوا، غير ربحوا ان شاء الله. هو التشكيلة راه كاملة العدد، بامعمر راه رجع، وحنا لنا كامل الثقة في وهبي. ان شاء الله، ان شاء الله. النشيد الوطني المغربي. النشيد الوطني المغربي. ايوا، ان شاء الله تكون مربوحه، لقاء تاريخي. يا سيدي، خداو هذا الكاس السي محمد. ورجعوا بين المغرب. اه. يرجعوا بين المغرب. واو واو. لا، ان شاء الله تكون زوينة بزاف. يعطيو l'exemple بعدا الكبار. اه، مشكل شكون اللي جابوا ال Gen Z؟ Gen Z. Gen Z. هادو Gen Z. 21. هو هو. انوان فهادو. غوميز. اضرب لك دريري، عاود تفرج ليا مع راسك. شي اللي كان شي. ياك ما قاريش غدا بعدا؟ لا لا، والو، ان شاء الله الماتش ما يمشيش بيناتنا. Motivé. حاضرة في هذا النهائي الشهير في النسخة 24 من مونديال الشباب، كيف؟ الفرق ديال اللعابه الارجنتين كيبانو stressés شويه. سير اخويا، سير مع ما. علاش؟ اخويا، اخويا، معليش معليش. وكأن معمر تسرع في الكرة الماضية، هنا حاول أن يوصلها لياسر. ايوا سير يعني. ما فيها والو هادي. اه، راه بينالتي. زعما هو بيرجع هذيك الكارطه ولا لا؟ الكارطه الخضراء اللي بالفار. دابا يشوفوا، هذا راه عنده ال PC تماك. هاد اللقطة هادي تخلي الماتش يهيج. لا مزيان، سير اخويا، لا لا لا. مازال مازال. لا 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 لا، برافو معمر، والله الا عطى شوية la sécurité le côté droit. إلى محاربين. والله الا ضربوا والله. اي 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 اي، هذا راه ماشي بينالتي كاع. وكان باقي ما دخلش كان غادي زوين. Oui oui، وعرقله واضحة اخي ديالي، واو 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 واو. كاينه كاينه كاينه. لا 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 لا. كاينه بزاف. الشباك، هنا الحكم يدقق. لا لا، ضربوا، ضرب. او تقل تقل شوية باش تبان هاك، سير. عن ضربة جزاء، بينما هنا بيد اليسرى. Bien، مزيان، coup franc صفرا، coup franc نوريكا. صفرا، coup franc صفرا، coup franc صفرا. Free kick. Free kick وصفرا. وصفرا مزيانه. يلا الصادق، يلا هذه هي ديالنا اخويا. انا والله الا من الاحسن مني ما خرج، كنخاف من ديك شي هاد الفرق الكبرى، واخا يمشي لهم واحد ولا هذا كيزيدوا، غادي يزيدوا يتحمسوا ويزيدوا هذا. حنا جربنا شحال من تجربه كيكون تتلعب ضد فرقه ناقصه ولا هذا، ما كتستغلش الظرفيه. غتدير نلعبوا 11 11، غيقصروا مزيان الدراري ان شاء الله نجيبوهم. مثلا كونفرونس زوينة في ديك البلاصه، انا واعر بزاف. هذه بعدا غادي ندخلوا سوق جواو شويه. زابيري ولا بياض؟ يا ربي يا ربي. جول! ويا ويا ظلم والله. ويا ويا يا يا روعه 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 روعه، فرقه عظيمه. واش زابيري هذاك؟ آه. وشوف la carte verte ديال المدرب. سبحان الله. هي جابت الاكل ديالها. فعلا. راه الا bien fait، والله العظيم الا تبارك الله عليك اولدي. ابا هما راه لعبوا قالوا عادي هي الامور، سير قلت لك مزيان ما خرجش هذاك. خص الثاني والثالث والرابع ان شاء الله الا كسب. هذا احسن لا من بيلانتي ولا الزبير شكوى. ما شاء الله ما شاء الله عليك، ما شاء الله. او ميسي اصاحبي، ما ميسي شاء الله ما عليك. كيضربش. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، برافو. ما شاء الله الله. يعاونك. ما شاء الله. Allez، continue comme ça. اش بان لك يا محمد؟ تلف تلف تلف. اش بان لك؟ الماتش ديالنا ان شاء الله الا كسب. آه؟ خصهم يكملوا بحال هكا، خصهم. ان شاء الله ان شاء الله، quand même بعدا كتفرج انت مرتاح. يلا اخويا، خير يا زبيري. فكرني بال coup franc ديال محرز في contre Côte d'Ivoire، contre السنغال في Coupe d'Afrique. في ال finale. اه محرز تبارك الله عليه، ناضي تبارك الله. راهي الزوجة ديالو رئيس. اييه، محرز تا هو عنده داك ال pied gauche. اه، ديال les coups francs. واعر. تحية للخوتنا الجزائريين، كنتمناهم يكونوا تا هما سهرانين معنا باش وكيتفرجوا ويشجعونا. باينة باينة ان شاء الله. حنا جيران. شي اللي غيكون ان شاء الله. الجيران كيوقفوا مع بعضياتهم. Très bien، 15 minutes الاولى هما اللي كلاو العصا، donc نكملوا في هذا المنوال. سير سير، ما قراوش على هذه. سير اخويا، عاون انت حداه. واعرة واعرة. سير اخويا. والله. سجلوا هكذا قادوا التحدي. يا الزبيري يا الزبيري يا الزبيري يا الزبيري، كنبغيوك الزبيري، تبارك الله عليك، شاطريك الزبيري في ال finale ان شاء الله. والزبيري قناص، الزبيري goleador. والله الا سمع، لا ناضي تبارك الله عليك. سير شوف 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 على مجهود، شوف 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 شوف. اش بان ما عما. سير عثمان، سير عثمان، رجع عثمان. Position، شوف position. ما شاء الله. تا وصل طريق في الدقة الاولى. ساحر يا الزبيري، ساحر يا الزبيري، بالمليون تاع يبدا 2-0. 3-0 ان شاء الله، 3-0. تكرشختي ليا مع راسك. صافي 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 صافي. صافي، 2-0 ناس. الله يجزيك والله. ما بقاش داك الضغط ياك؟ لا لا، صافي. ارتاح ليا. كاش فينا، حنا ما لعبناش فينا. صافي ارتاح. السلام عليكم. سي محمد. اش بان لك؟ الشوط الثاني بدا، اش بان لك؟ ان شاء الله ان شاء الله. قول لي دابا اش بان لك؟ خصك تكمل بهاد الوتيره ديما، لا الله يحفظك، صعيب خصك تكمل بهاد الوتيره هادي نيت. يعني كيفاش الوتيره؟ شرح لي يا خويا، ما فهمتش انا. ما خصناش نتقبلوا اللاعب خصنا نتقبلوا بزاف. اللاعب بزاف. حيت باش تشد الشوط الثاني كله وانت كت subir les actions. يا ربي السلامه، يا ربي السلامه، يا الحمد لله. وانت كت subir les actions ديال les Argentins. صعيب. راه c'est très صعيب difficile. بزاف، صعيب بزاف. راه خاصك تنوع شي شوية وتبادل هذا، ولكن مع اخذ الاحتياط، فهمتي؟ داكشي اللي كاين. ضروري. ولا بغيتي هذا هي شي زميته. شي ثالث ان شاء الله. شي رابع. ثالث ان شاء الله. ان شاء الله. سي محمد. اش بان لك؟ واش بان لك اخويا؟ اش بان لك؟ دقيقتان على نهاية المقابلة ولا في الأحلام. ان شاء الله المزيد هادشي الثالث. Vraiment phénoménal والله. برافو مسعود، برافو. الأرجنتينية من جديد، العرضية. يا جوميز. ما شاء الله عليك يا جوميز. ناس ناس. والله الا جوميز ناضي بالله، سبحان الله الكره كتلعب خسرات. تبارك الله الطولة ديالهم معاوناه في الجول. شي حوايج في مصلحة اللاعب. دابا هذاك كتاب ليه يلعب ال finale ديال la Coupe du monde، حيت الاخر مسكين تقاس وتا هو عطا، تبارك الله داك ياسين. سير. علاش رجعتي للور؟ ما عرفتش علاش دار هاد التبرزيطه هادي والله. الله يحفظ دابا. هذاك حداد راه تيفقسني بعض الخطرات. باش ندخلو المرة الجاية. ثلاثة ضد بريسياني. حتى والله تياكلوك السبوعه بالله. Corner. والله ما عرفت وقيلا. 5 minutes، 5 minutes على كاس العالم. جملة واعرة قلتي، 5 minutes على كاس العالم. على كاس العالم ماشي نهاية المقابلة. 5 minutes على الفوز باول كاس عالمية ما عمر خداها لا فريق اسيوي لا فريق افريقي لا فريق عربي لا حتى شي حاجة. ديما المغرب كان سباق للتميز في كره القدم. الحمد لله. صفرا حكم. مازال دقيقة. ويا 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 واخيرا كاس العالم. جوميز والله الا فرحت لك جوميز بالله. ما شاء الله ما شاء الله. سي محمد كلمة اخيرة. الحمد لله كان هذا اول فيديو لنا في ال contenu هذا ياك ان شاء الله، ومازال بزاف ديال الماتشات وبزاف ديال المسابقات ان شاء الله اللي غنشاركوا فيهم وغنربحوا فيهم ان شاء الله باذن الله الى كتاب. ونتمنى يعجبكم هذا المحتوى هذا وكنتم fan لينا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله، وتبارك الله عليكم.